القاعدة الأولى أن أصل ما تزكو به النفوس توحيد الله جل في علاه، فهو أصل الأصول وأساس التزكية، ولا زكاة لنفس بدونه. وهو الغاية التي خلق الله جل وعلا الخلق لأجلها وأوجدهم لتحقيقها. قال عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال سبحانه: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال جل وعلا: ألا لله الدين الخالص. وقال جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. والآيات في هذا المعنى كثيرة. ولقد توعد الله جل وعلا من لا يزكي نفسه بتوحيد الله الوعيد الشديد. قال جل وعلا: وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. ومعنى لا يؤتون الزكاة في قول أكثر المفسرين كما قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: أي لا يوحدون الله. فالزكاة هنا التوحيد. وبهذا يعلم أن التوحيد أصل زكاة العباد، وأنه لا زكاة لهم بدونه. فإذا وجد في العبد عياذا بالله ضده وهو الشرك بطل كل شيء عند العبد وفسد. قال الله تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وقال تعالى: وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. فتوحيد الله عز وجل أصل التزكية وأساسها الذي عليه تقوم. ومثل التوحيد في تزكيته للنفس كالشجرة التي لا قيام لها ولا نماء إلا على أصلها، فإن فسد أصلها فسدت، وإن طاب طابت. قال الله تبارك وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. فأصل تزكية النفوس توحيد الله عز وجل
وضده أصل التجسية والخسران التام في الدنيا والآخرة.